بكم فيديو جديد. كنتمنى تكون احوالكم بخير. بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي نشرح لكم لا ماتيير ديال جي ار اش، لابريفياسيون يعني جيستيون دي ريسورس ايما. كما قلت لكم سواء دبلوم جيستيون سواء ايكونومي، يعني اي برانش كتقراو فيها هاد الماتيير ان شاء الله في هاد لا فيديو غادي تفهموا جي ار اش. غادي نحاول نشوف واش الا كانت لا فيديو ما طويلاش بزاف راه غادي نشرح لكم تقريبا لي نوسيون دو باز كاملين اللي كاينين في جي ار اش. سينو الا بنت لي راه طويله بزاف غادي نقسم لكم دو بارتي حتى ل 3 بارتي. على بركه الله نبداو لا فيديو ديالنا. اول حاجه غادي نبداو بها هي التعريف ديال لا نوسيون جي ار اش. ensemble de mesures et d'activités impliquant des ressources humaines et ayant pour objectif d'améliorer l'efficacité et la performance des individus de l'organisation. كما كنعرفوا لوبجيكتيف ديال لونتربريز كما ديجا كنقول هو انه تغياليزي لي بينيفيس، يعني تحقق ارباح. ولكن هنا فاش ولينا كنهضروا على جي ار اش، لا فونكسيون ديال جي ار اش اللي ظهرت عندنا في لي زاني في لو 20 سيكل، ولينا كنهتموا بزاف بالعمال. يعني ولينا كنقولوا باللي راه خصنا نساتيسفيو لهم لي بوزوان ديالهم باش هكا ناثروا بوزيتيفمون على لورغانيزاسيون. يعني ما كنهتموش غير بلورغانيزاسيون بوحدها، ولكن كنهتموا ايغالمون بالناس اللي خدامين عندنا. داكشي علاش هنا قالوا لا جي ار اش كونسيدير لانديفيدو كوم ان ريسورس اي نو كوم ان كو. كما كنعرفوا يعني كيبين لينا هنا باللي لا فونكسيون ريسورس هيومان كتهتم لينا بزاف بالبيرسونيل ديال ديك الشركه، وكتقول لينا باللي خاصنا ما نعتبروهش بحال واحد لوكو بحال واحد لا شارج كنعطيوه الريمينيراسيون او كيخرج لينا كيزيد لينا في لي شارج سولمون، ولكن خصنا نعتبروه بحال واحد الريسورس بحال واحد لو كابيتال اللي بدوره هو اللي اميليوري لنا ولا هو اللي كيحسن لنا من لا بيرفورمانس ديال لونتربريز. يعني هنا قبل كنا كنعتبروا هذاك البيرسونيل ولا دوك الناس اللي خدامين عندنا غير بحال واحد ليكو بحال واحد لي شارج اللي كنخسروا عليهم الفلوس كنعطيوهم الفلوس وصافي. ولكن جات هاد لا فونكسيون ريسورس ايمان اللي اهتمت لينا بالعمال بواحد الطريقه اللي هي كبيره بزاف، ولات كتقول لنا باللي راه خصنا نعتبروهم بحال واحد لانفيستيسمون بحال واحد الاستثمار اللي راه بدوره كيرجع لينا بزاف ديال الارباح اكثر ما داكشي اللي كنعطيوه حنا. يعني حنا اون طونك اونتربريز كنعطيو لواحد لو سالاري مثلا 10,000 درهم، راه هو في الحقيقه راه كيرجع لينا اكثر من ديك 10,000 درهم بالاضعاف ديال الاضعاف. دابا غنتقلوا لوبجيكتيف ديال لا جيستيون دي ريسورس هيومان. عندنا اتيري يعني كتجذب، اون كونتيتي اي اون كاليتي، بلانيفيكاسيون اديكوا دو لا مان دوفر. يعني هاد لا جيستيون دي ريسورس هيومان فاش ولينا كنهتموا بالبيرسونيل كنهتموا به بالجانب ديال العدد، يعني كنقولوا راه خاصنا قدا وقدا ديال العمال، وميم طون خصنا عمال اللي كيكون عندهم لا كاباسيتي، اللي عندهم قدرات وعندهم مجموعه من التجارب ومن لي زيكسبيريونس اللي راه غادي ينفعوا الشركه بواحد الطريقه اللي هي سلسه. également conserver l'élaboration des programmes de relève, soutien à la gestion des carrières, favoriser promotion interne. يعني انا فاش كيكون عندي واحد العامل اللي مزيان وخدام ليا مزيان باش انني نحافظ عليه، راه خصني مثلا نرقيه درجه اخرى. مثلا هو خدام مثلا سالاريي، الا لقيتو انا راه يقدر يخدم كشيف نرقيه لدرجه شيف. سي ça. Développer effort de formation professionnelle et personnelle. يعني فاش انا كيكون عندي واحد البيرسونيل راه كما كنعرفوا راه لونفيرونمون يعني البيئه راه كتكون متغيره، يعني شونج. داكشي علاش فاش كنشوف لي شونجمون ديال لونفيرونمون راه غاديين، راه خصني او ميم طون نزيد لي فورماسيون البيرسونيل ديالي. موتيفي اي ساتيسفير، يعني باش حنا انه نزيدو بالونتربريز ديالنا القدام راه خص داك البيرسونيل اللي عندنا نشجعوه ياك، وباش يبقى عندنا في لونتربريز ماشي جاي عندنا يخدم
من 8 ل 12 من 2 حتى ل 6 غير باش انه يخدم عندنا وصافي. لا، خص يجي في داك الصباح يقول انا غادي للشركه، واخا ماشي شركته ولكن يقول انا غادي للشركه ديالي حيت انا مرتاح فيها، انا عاجبني الظروف اللي كاينين في ديك الشركه وما بغيتش نبدلها بشي وحده اخرى. داكشي علاش خاص لا ريمينيراسيون خاصنا نخلصوه مزيان باش يكون بحال هكاك. خصنا نخلصوه مزيان، خصنا نوفروا ليه واحد الظروف اللي هي زوينه، يعني en climat de travail en santé et sécurité، يعني خاص يكون كيحس معانا بالامان. لا ريدكسيون دي اكسيدون دو طرافاي، يعني ماشي جالس هو ما عليه ما بيه حتى كطيح عليه شي حجره من الفوق ولا حتى كتقطع عليه يديه وما كاينش عنده واحد لاسيغونس. نو، يعني خصنا نوفروا ليه ظروف جيده جدا. Être efficace, assurer la réalisation cohérente de tous les objectifs précédents qui convergent vers une plus grande efficacité de l'organisation. يعني هنا خص كاع لي زوبجيكتيف اللي قلتهم من قبل يكونوا مقادين بواحد الطريقه اللي هي efficace، يكون هذاك البيرسونيل ديالنا bien satisfait. كما كنعرفوا غنشوفوا دابا لونفيرونمون ديال هاد لا جي ار اش. كما كنعرفوا كاين عندنا جوج ديال لي تيب دونفيرونمون، عندنا لو ماكرو اي لو ميكرو. ماكرو اكسترن، ميكرو انترن، ياك؟ ولكن كلهم جايين من الاكسترن. لونفيرونمون شي حاجه اكسترن، ولكن في داك الاكسترن كاين لانترن والاكسترن. كنتمنى تكونوا فهمتوني. بالنسبه لونفيرونمون انترن هنا كندويو على الميكرو، يعني اي حاجه عندها العلاقه بلونطوراج انترن ديال لونتربريز، بحال لي كاركتيرستيك جينيرال ديالها، بحال لي زوريونطاسيون ديال لونتربريز، بحال لا ديريكسيون، بحال الثقافه ديال ديك لونتربريز، بحال العمال ديالها، يعني الموارد البشريه ديالها. هادو كنهضروا على لانترن الميكرو. من بعد غادي نشوفوا لونفيرونمون اكسترن اللي هو الماكرو. بالنسبه للماكرو انفيرونمون اللي هو لونفيرونمون اكسترن اللي كيكونوا فيه مجموعه ديال لي فاكتور كما كتسمعوا بالاناليز بيستيل، يعني كيكونوا لي شوز اللي جاييننا دي فاكتور اللي جاييننا من لونفيرونمون اكسترن اللي كيأثروا لينا سواء دايريكتومون و اندايريكتومون على لونتربريز. ولكن هنا في هذه الحاله لونتربريز ما كتقدرش انها تبدلهم، هاد لي فاكتور ما كتقدرش انها تبدلهم، ولكن كتحاول انها تادابتا معاهم، بحال لي فاكتور ايكونوميك، لي فاكتور سوسيو كولتوريل، لي فاكتور بوليتيكو جوريديك، لي فاكتور تكنولوجيك اي لي فاكتور ايتيك. بحال مثلا لا تكنولوجي، راه انا ماشي غادي نمشي نقول لا راه لا تكنولوجي خصها هذا العام غير تطور بواحد الطريقه اللي هي قليله. نو، لا تكنولوجي كتاثر سواء كتطور سواء بغينا سواء ما بغيناش، يعني حنا خصنا نتادابطو معاها. كما كنسمعوا لا جيستيون دي ريسورس ايمان هي واحد لا فونكسيون اللي كتكون على الانتيريور دو لونتربريز اللي كتسمى فونكسيون ريسورس ايمان. كما قلت لكم ظهرت لينا في القرن العشرين، ياك؟ هاد لا جيستيون كتقدم لينا واحد السيرفيس، هاد لا فونكسيون ريسورس ايمان كتقدم لينا واحد السيرفيس اللي هو سيرفيس ريسورس ايمان. والدور ديالو elle dépend du nombre de services offerts aux salariés, de la considération que la direction accorde à la GRH. يعني كتخلينا هاد GRH هاد السيرفيس كيعطينا مجموعه ديال الخدمات كتقدم بلو بريسيزمون لهادوك les salariés les خدامين عندنا. Ce rôle consiste à influencer et à partager le pouvoir avec les autres services. يعني هنا كنحاولوا انه نبارطاجيو بيناتنا داك لو بوفوار، ما كيكونش هنا واحد لوتوريتي من واحد الشخص، نو، كيكون لو بوفوار بارطاجي، يعني ديسنتراليزي. بحال لو ريكروتمون، بحال حنا باش كنبغيو نخدموا عندنا واحد الشخص راه ما كنمشيوش غير لا فونكسيون ريسورس اما كنقولوا غير بوحدنا لا راه غادي نخدموا هذا الشخص اكس. نو، هنا كنمشيو نشوفوا بعدا واش لونتربريز مفتقره واحد السيرفيس مفتقر لداك البيرسون، مفتقر البيرسونيل باش يخدم ديك الساعات فاش كنديروا لوفر دومبلوا. من بعد ما شفنا الدور المهم ديال سيرفيس ريسورس ايمان، دابا غنشوفوا لا بوزيسيون ديالو، يعني شنو هي الوضعيه ديالو في الشركه. عنده ثلاثه د الوضعيات. اول وضعيه هي لا بوزيسيون هيرارشيك. كما كنعرفوا لا هيرارشي يعني فاش كتكون لوتوريتي ديبون دان سول شيف، كتكون من واحد
من واحد البيرسون هو اللي اكزارسي ديك لوتوريتي، حتى واحد ما كيدخل ليه في ديك السلطه ديالو، هو اللي كيحط القرارات، هو اللي كيوافق على القرارات، هو الوحيد اللي كيحط القرارات هو واحد الشخص. هذه هي لا بوزيسيون هيرارشيك. من بعد عندنا لا بوزيسيون فونكسيونيل اللي بدورها كتنقسم لنا لجوج، فيها ليتا ماجور و سبيسياليزاسيون. ليتا ماجور هي واحد الوضعيه كيكون فيها بحال الا قلنا كيعطيو فيها نصائح، بوزيسيون دو كونساي، والهدف ديالها هو انها تحسن لينا من هذاك العمل ديال بعض الاشخاص اللي مثلا ما كيكونوش عندهم معلومات كافيه باش يكزيرسيو ديك لا فونكسيون. من بعد عندنا سبيسياليزاسيون. بالنسبه للسبيسياليزاسيون هي واحد النوع ديال حتى هي الصرامه او السلطه اللي اكزيرسيها واحد الشخص اللي كتكون عنده مثلا كتختاروا الشركه باش يكزيرسي ديك السلطه، ولكن كيستحقها حيت كتكون عنده تجارب وكيكون عنده دي زيكسبيريونس. اخر بوزيسيون عندنا هي لا بوزيسيون ميكست، يعني كما كنعرفوا ميكست يعني ميلانج، جامعه لينا شي حاجه. وشنو بيان سور لا غتجمع لينا لي دو بوزيسيون اللي شفنا بريسيدون، يعني بوزيسيون هيرارشيك اي لا بوزيسيون فونكسيونيل. وهنا عموما كتستعمل قالوا في لي غران زونتربريز، يعني كتستعمل في الشركات الكبرى، ما كتكونش هاد لا بوزيسيون ميكست في الشركات الصغرى، كتكون غير في لي غران زونتربريز ولا لي غران اورغانيزاسيون. اهم حاجه في الريسورس ايمان هي ديفلوبمون، يعني حنا خدامين لا فونكسيون ديالنا ولكن خصنا نديفلوبي فيها. علاش؟ دابا غادي نشوفوا développement des ressources humaines. Le développement des ressources humaines joue un rôle déterminant dans le développement des personnes. يعني حنا فاش كنديفلوبيو ديك لا فونكسيون راه كنحسنوا وكنطوروا من داك لي سالاري اللي خدامين عندنا اي دي زورغانيزاسيون، كنحسنوا من لي سالاري بما انه قلنا ديجا راه لي سالاري هما كيتعتبروا بحال واحد لو كابيتال دانفستيسمون ولا واحد الموتور دو كروسونس ديال لونتربريز، راه اوتوماتيكمون راه كنحسنوا حتى من لورغانيزاسيون بدورها. دون parmi les activités de développement des ressources humaines, بعدا هنا قالوا les activités de développement des ressources humaines sont orientées pour développer le bon niveau de performance des collaborateurs. يعني الهدف الرئيسي ديالنا من هذا لو ديفلوبمون هو نحسنوا من هذوك العمال اللي خدامين عندنا، نحسنوا ليهم في لو سافوار ديالهم، يعني لي ديبلوم اللي عندهم، لو سافوار فير يعني هنا كنجيو على لي زيكسبيريونس ديالهم، باردون لي كونيسونس، المعارف ديالهم، لي زابتيتود انتيليكتويال، لو سافوار اتر ديالهم ايغالمون، باش انه نحافظوا على داك السالاريي اي او ميم طون باش انه نديفلوبيو ليفيسيونس. شنو هو ليفيسيونس؟ هنا غادي ندوي على 3 نيفو ديال لا بيرفورمانس. عندنا ليفيكاسيتي، عندنا ليفيسيونس، وعندنا بيرتينونس. اول نيفو عندنا ديال البيرفورمانس هو ليفيكاسيتي، يعني لوبجيكتيف ديالنا هو نغياليزيو لي بيت، ياك لا رياليزاسيون دي زوبجيكتيف، يعني كنبغيو غير نحققوا الاهداف ديالنا. ليفيسيونس اللي هنا دواو عليه هو انه نغياليزيو لي زوبجيكتيف ديالنا افيك ان مينيموم دو كو، يعني نغياليزيو الهدف ديالنا ولكن ما كنخسروش بزاف ديال لي شارج. اما لا بيرتينونس هي لو ديرنيي نيفو ديال لا بيرفورمانس، يعني كنغياليزيو لي زوبجيكتيف ديالنا افيك ان مينيموم دو كو وكنغياليزيو بلوس ديال داكشي اللي توقعنا. غنشوفوا دابا لي زاكتيفيتي دو ديفلوبمون دي ريسورس ايمان، ياك كيما قلنا فاش كنديفلوبيو لي ريسورس ايمان راه كنديفلوبيو من لي سالاري ديالنا، يعني كنديروا لاناليز دي زومبلوا، ياك يعني كنشوفوا داك لومبلوا شحال خاصنا ديال ليفيكتيف، كنديروا الريكروتمون، كان امبوشيو البيرسونيل، كنديروا ليفالياسيون يعني كنيفاليو هذاك لومبلوا ولا هذاك لو بوست، كنديروا لا جيستيون دي كارير يعني كنشوفوا لو سافوار فير، لو سافوار اتر او لو سافوار ديال البيرسونيل، كنعطيوهم دي فورماسيون الا كانوا كيفتقروا ليها، وكنقدموا لهم ظروف ديال العمل اللي هي ملائمه.
تاني فونكسيون اللي غادي ندوي عليها هي لا فونكسيون ادمينستراتيف دي ريسورس ايمان. هاد لا فونكسيون هي بدورها مهمه بزاف في الحياه ديال لونتربريز، ومجموعه ديال الانشطه ولا لي تاش ادمينستراتيف هما ضروريين في الجي ار اش، في لا جيستيون دي ريسورس ايمان. وما بين لي زاكتيفيتي اللي كاينين في هاد لا فونكسيون كما كنعرفوا لا فونكسيون ادمينستراتيف كيكون فيها الجيستيون دو بيرسونيل، كيكون فيها مجموعه ديال القوانين اللي كتحمي العمال اللي هو ليجيسلاسيون دو ترافاي، كيكون فيها الفلوس اللي غادي نعطيو ليهم لا ريمينيراسيون، كيكونوا فيها لي سيرفيس سوسيو يعني هادوك الخدمات الاجتماعيه اللي كنقدموا لهم، وما بينهم لي زاسيورونس ومجموعه من خدمات اخرى. كما كنعرفوا لا كومونيكاسيون عندها واحد الدور مهم في الحياه عامه، يعني غيكون عندها داك الدور مهم جدا في الحياة ديال الشركة، فاش كيكونوا عندنا وسائل تواصل كتيرة بزاف وكيتواصلوا بزاف لي زومبلويور يعني العمال مع لي باترون ديالهم، وكيتواصلوا العمال ما بيناتهم، راه بهكا كنحاولوا ان نحافظوا على هذيك الشركة بواحد الطريقة اللي مزيانة بزاف وكنأثروا فيها دين مانيير اللي هي بوزيتيف. يعني la communication et l'information en GRH هذه هي la fonction delta. La communication, information et gestion des ressources humaines participent de façon complémentaire à la mobilisation et au pilotage des acteurs. يعني هاد la communication مهمة بزاف في المراقبة ديال العمال. L'activité coordonnée des acteurs induite à l'échange. يعني également هاد la communication كتخلينا أنه نتبادلوا بيناتنا المعلومات والمعارف. وما بين les activités ديال هاد la communication عندنا l'utilisation des médias، يعني كنديروا مثلا la publicité ديال ديك l'entreprise مثلا في التلفازة ولا في الراديو ولا في الانترنت etc. لي زانكيت دوبينيون يعني كنخليو هادوك لي سالاريي تكون عندهم الحق فاش انهم يعطيو الراي ديالهم الخاص او لا لو بوين دو في ديالهم. اخر فونكسيون اللي غادي ندوي عليها ايغالمون هي لا ريلاسيون سوسيال اون جي ار اش، اللي بدورها كتاثر لينا بطريقه اللي هي bien et aussi positive على l'atmosphère او المحيط او الجو ديال العلاقات بين العمال. également la bonne gestion des relations sociales كيأثر لنا بوزيتيفمون على ظروف العمل بين العمال. وما بين les activités ديال les relations sociales dans la GRH médiation des désaccords entre les employés et les employeurs, médiation des désaccords entre les employés et les autres employés. يعني كنحاربوا هاد لا كومونيكاسيون كتقلل لنا من المشاكل لي كونفلي اللي كيكونوا ما بينات العمال او لا ما بينات العمال والعاملين ولا الناس اللي خدامين عندهم لي باترون. Des droits des employés avec les syndicats, la direction et les intervenants. يعني كتوفر لهم الحق également. Gestion de toutes les questions concernant le bien-être des employés. également la communication كتساعد ولا كتقدم واحد الحاجة مهمة وكتنفع باش انه هذاك العامل يكون خدام وهو مرتاح، يعني الراحة النفسية ديال العامل également. غندوي aussi على le rôle de responsable de service ressources humaines حيتاش عنده واحد le rôle اللي هو كل شيء الامر والناهي. اول rôle عنده encadrer tous les actes professionnels en GRH، يعني هو اللي كي اورغانيزي لينا داك السيرفيس وكيقسم لينا لي طاش، هو اللي كي ايفاليو لينا l'application des activités
وهو اللي كيكزارسي لينا لا فونكسيون ديال سيرفيس ressources humains. كيجيري également وكيراقب البيدجي، يعني كيشوف لي غوسيت و لي ديبونس و ديال السيرفيس بيان سور، وكيحاول انه ياناليزي لينا هادوك لي زيكار، يعني كيشوف واش لونتربريز كتفتقر العمال او لا لونتربريز خاصها في كل سيرفيس كيشوف لينا شحال خاصنا ديال العمال ولا شحال خاصنا ديال ليفيكتيف، يعني كيشوف بين لي بوست ديسپونيبل و ليفيكتيف ديسپونيبل وكيحاول ياناليزي لينا داك ليكار. ديرنييرمون كيميزوري لينا لا رونتابيليتي، يعني كيشوف الربح، و الا كان عندنا شي مشكل كيحاول يخبر به لا ديريكسيون. وما بين الادوار الاخرى اللي كيلعبها لو ريسبونسابل سيرفيس ريسورس ايمان انه كيلابوري لينا لي بوليتيك استراتيجيك، كي بارتيسيبي في تعريف و لي زوريونطاسيون استراتيجيك ديال لورغانيزاسيون، يعني لي بيت ا لون تيرم، كي بارتيسيبي لينا في لا ديفينيسيون ديال لي بوليتيك ريسورس ايمان، اي اوسي كيلابوري لينا لي بروغرام دو كاليتي اون جي ار اش انطلاقا من لي سيرفيس دو لورغانيزاسيون. غادي نتوقف هنا ونكمل لكم في partie 2 إن شاء الله. J'espère que vous avez aimé la vidéo. À la prochaine.